هلا. هلا حياتي. شو اسمك؟ زينب. زنوبة. زنوبة، أكثر برنامج ما تستغنين عنه بالموبايل؟ انستغرام. الانستغرام، هالقد تحبينه؟ مو يعني هالقد، بس اتصفح بيه مرات. Okay. يا ترى اكو بي اشخاص خلوك لا والله. تحبينه؟ لا، بس صديقاتي. أبد. خاصة هاي. تمام، okay. شو تحبين توجهين لصديقتك؟ هاي مو صديقتي، بنت خالتي. لو ايش قلت صديقتك؟ لا. ايش قد اختلافية الاخت؟ عندي سؤال لك، اكثر تطبيق ما تستغنين عنه؟ الواتساب، لان كل شغلي بالواتساب انا، فما اقدر استغنى عن الواتساب. هل يا ترى بشخص معين خلاك تحبين؟ بالشغل، كله شغل، هسه دخليه كلها برامج شغل، يعني ما بي شيء ثاني. اكثر برنامج ما تستغنون عنه؟ انستغرام. التيك توك. ليش الانستغرام؟ حلقة تواصل بيننا وبين جماعتنا واصدقائنا. تيك توك نقدر نحصل بيه مواضيع مهمة تفيدنا لربما. حجي، شنو البرنامج اللي انت تحبه اول ما تقعد الصبح تشوفه ما تقدر تستغني عنه؟ طبعا فيسبوك، البرنامج الوحيد الذي لن استغنى عنه ابدا، لانه وسيلة مهمة من وسائل التواصل الاجتماعي. شلونك؟ زينة. شو اسمك؟ مريم مصطفى عادل. اها، حافظه اسمك كلش هواي. ايه. على مود لا تضيعين. شو اسمك؟ ملاك احمد صادق. شنو؟ ملاك احمد صادق. شو اسمها؟ ملاك احمد صادق. ملاك، زين، okay. مريم وملاك، انت عندي سؤال بسيط كان، شنو البرنامج اللي انت تحبينه ودائما تسمعينه او تشوفينه؟ اليوتيوب. ليش اليوتيوب؟ لانه ابوع بمقاطع احبها. اها، شنو المقاطع اللي تحبينها؟ مثلا يعني ابوع على التيك توك، باليوتيوب، وابوع مقاطع. زين، بالتيك توك تشوفيني انا فاطمة؟ لا. وشايفتني؟ يا صف انتي؟ اول ابتدائي. اول ابتدائي، شطوره؟ ايه. ايش قد شاطرة؟ شاطرة هواي. يقولون شاطرة، يا شاطرة، صحيح؟ ايش قد تجيبين درجات؟ 10 من 10. بمن اكثر ما تجيبين هواي درجات؟ بالعلوم. اها، زين، okay. ام العلوم تحبينها؟ ايه. شو اسمها؟ ست حنان. حنان، نوجه لك تحية لانك خليتي واحدة مثلها تحب العلوم. وانتي؟ عندنا هنا طافية الشبكة.